Toujours مرقو بالماء سخون ولا يكون ماء دافي على الاقل. بعد ما تبدا تغلي نحط اللوبيا ديالي. اللوبيا bien sûr كنت شمختها ليلة من قبل، على الاقل تقعد واحد 8 الى 10 ساعات. ها هي اللوبيا ديالي بعد ما شمختها تكون تتنفخ. Voilà، donc نعاود نرجعها هنايا في la cocotte، نغلق la cocotte ديالي حوالي 20 دقيقة، من بعد نحل عليها ونشوف اذا كانت طابت donc نطفي، واذا كانت مازال نخليها تزيد تطيب. وتاني حاجة نقولها لكم، قبل ما تطفيو على اللوبيا ديالكم، كي تحلوا طنجره الضغط وتلقاو اللوبيا طايبه، واش ديروا؟ نقصوا على النار وخلوها تتجمر غير بالعقل حوالي 5 او 10.